السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزين والفائزات بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 عن التأشيرات التي تمنح. هل سوف يحصل جميع الفائزات والفائزون بالديفي 25 على التأشيرات بدون استثناء؟ نؤكد بأنه القانون الساري المفعول على الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية يخول فقط للبعض من الفائزين الحصول على الفيزا، أما البعض الآخر من الفائزين فلا يمكنهم الحصول على الفيزا رغم الفوز، وسوف نوضح لكم هذا بالتفصيل. ونؤكد يجب أن يعلم كل من هم معنيون بالفوز بديفي 25 والذين هم مهتمون بالقرعة الأمريكية على العموم بأنه هناك قارات مختلفة تنتسب لها بلدان باسمها. مواطنو البلدان المعنيون والمسموح لهم بالتقديم على القرعة هم كثر، كل بلد يقدم منها عدد من المتسجلين فيها، والعدد من المقدمين على القرعة الأمريكية يختلف من بلد لآخر. وبالنسبة للنسبة الكبيرة التي تقدم على القرعة الأمريكية سوف نحسبها أولا بقارة إفريقيا، ثم قارة أوروبا وآسيا. طبعا آسيا تتبعها القارات الأخرى. المهم العدد الذي يقدم على القرعة عامة من جميع القارات هو كبير، وعندما تظهر النتائج المتعلقة بالقرعة ليس كل من قدم سوف يفوز، وليس من هو فائز سوف يحصل على الفيزا ويتمم إجراءاته الأخيرة لتحقيق الحلم الأمريكي. المهم عندنا هو الفئة التي قدمت على القرعة وفازت بها. هؤلاء هم الذين تساؤلهم يطرح، يريدوا أن يتأكدوا هل سوف يتحصلوا على الفيزا لأنهم فائزين. نجيب الكل بدون استثناء. أكيد جنسياتكم هي مختلفة، عرب وأفارقة إلى غير ذلك من الجنسيات. إذا نؤكد بأنه رغم أنكم فائزين بالقرعة الأمريكية فلا يمكنكم جميعكم الحصول على الفيزا، فقط هناك فئة منكم من سوف تحصل على الفيزا. وهذا أكيد قانون موضوع في قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية، لأنه هناك عوامل مهمة هي التي تقنن وتنظم العدد من التأشيرات التي تمنح سنويا، والعدد من التأشيرات هو محدد، لا يمكن تجاوز العدد المعمول به قانونيا والساري المفعول سنويا. نؤكد كذلك على عامل الأرقام التي نسميها بالكاس نمبر الذي يتعلق بكل فائز منكم. هنا في حالة الفائزين أرقامهم صغيرة يكون الحظ أوفر لهم للحصول على موعد للمقابلة، أي موعد مبكر للحصول على الفيزا، عكس الأرقام الكبيرة ممكن أصحابها تتأخر عليهم فرصة الحصول على الفيزا. وهذا من بين العوامل التي تدخل في القانون المعمول به للهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. كذلك نؤكد بأن هناك بداية وهناك نهاية للإجراءات المتعلقة بالمواعيد والمقابلات، والتي لها دور مهم في الحصول على فرصة للتوصل برسالة الموعد. وأكيد هذا تأتي قبله نقاط مهمة وإجراءات. هل رقم الفائز صغير أو متوسط أو كبير؟ مثلا هل الرقم صدر في النشرة مبكرا؟ هذا مهم يدخل في صلب الإجراءات المهمة للحصول على الفيزا. كذلك هناك تأكيد مهم عندما تنتهي إجراءات استقبال الموعد والمقابلات بتاريخها تنتهي معها إجراءات منح التأشيرات، وأكيد تقف آخر منح للتأشيرة مزامنة مع نهاية السنة المالية والتاريخ المعمول به كنهاية لإجراءات استقبال الفائزين. فإن انتهى التاريخ انتهى الأمر، ورغم فوز الفائزين بالقرعة فهنا نؤكد بأنه انتهى الأمر ولا يمكن الحصول على موعد للمقابلة للحصول على الفيزا رغم الفوز.
كذلك نقطة مهمة يجب أن نضعها بعين الاعتبار وبالحسبان، وهي أن عدد الفائزين من كل القارات إذا أردنا أن نقارنهم بعدد التأشيرات التي تمنح سنويا، فسوف نجد بأنه عدد الفائزين هو أكثر من عدد التأشيرات التي تمنح سنويا للفائزين بالقرعة الأمريكية. لأنه إذا أردنا أن نحسب عدد الفائزين من مختلف القارات، للتأكيد عدد الفائزين هو كبير، ولا يمكن لهؤلاء الفائزين كلهم أنهم تمنح لهم التأشيرات، لأن عدد التأشيرات لا يلبي عدد الفائزين جميعهم على مستوى أو مختلف القارات. لهذا يظل هذا كذلك من بين العوامل التي توضح وتبين لنا وتؤكد لنا بأنه التأشيرات المسموح بمنحها مقارنة بالفائزين هي قليلة، فقط تلبي للبعض من الفائزين الحصول على الفيزا من مختلف القارات، وهذا يجب أن نحترمه وليس ظلما. وأكيد هناك قانون منظم يشتغل عليه ويتبع من بداية دراسة استمارة الدائس لدى مركز كيسيسي بالولايات المتحدة إلى إصدار النشرات الشهرية والأرقام أو الكاس نمبر التي تصدر في النشرات، ثم إرسال المواعيد والمقابلات. هذا أكيد معمول به على كل الأصعدة، وبالطبع من تمت إجراءاته مرحلة بمرحلة وتوصل بالمواعيد، فهذا محسوب على الذين سوف يحصل على التأشيرة التي تدخل في صلب عدد التأشيرات المسموح بمنحه سنويا. وكذلك نؤكد في حالة الفائزين الذين لم تتم إجراءات المراحل المتبعة السالف ذكرها، فبالطبع لن يتحصلوا على الفيزا، وهذا هو القانون الصارم المعمول به في قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. ونؤكد كذلك بأن الولايات المتحدة فقط تستقبل عدد من الفائزين الذين يحسب على المهاجرين عن طريق القرعة، والعدد هو محدد لا يمكن تجاوزه، وسوف نجد اختلاف بين الفائزين، منهم من هو عازب، ومنهم من هو متزوج، ومنهم من هو متزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. كل هذه الفئات إن حالف الحظ في الحصول على موعد للمقابلة تتحصل على الفيزا، فيعتبروا مهاجرين قانونيين محسوبين على التأشيرات المسموح بمنحها سنويا. ونؤكد بأن عدد التأشيرات المسموح بمنحها سنويا هي 55 ألف تأشيرة. بالطبع كل قارة أو كل بلد تأخذ حصتها من هذه التأشيرات السالف ذكرها. إذا العوامل التي وضحناها وذكرناها لكم هي التي تحصر العدد المسموح به من الفيز للفائزين، وليس كل من هو فائز سوف يحصل على الموعد والمقابلة ويتحصل على الفيزا، فقط البعض منكم، ولا يمكن تجاوز القانون الصارم والمعمول به والساري المفعول على كل الفائزين على اختلاف جنسيتهم وظروفهم ووضعهم الاجتماعي. إذا نؤكد يجب على كل فائز أن لا ينصدم بالواقع في حالة عدم إتمام إجراءات إلى الأخير للحصول على الفيزا، لأنه هذا قانون موضوع من طرف شؤون الهجرة، وأكيد وزارة الخارجية الأمريكية هي التي واضعة النظام المتعلق بالقرعة الأمريكية، ولا يمكن لمن هم فائزين بالقرعة أن يقدموا التماس في حالة عدم الحصول على الفيزا أو في حالة عدم إتمام إجراءات إلى الأخير للحصول على الفيزا، لأنه كل شيء وضحناه لكم ومعمول به قانونيا، ولا يمكن أن يقبل منكم أيها طلب للحصول على الفيزا رغم الفوز. إذا يجب على كل من هم معنيون بالفوز بالقرعة الأمريكية أن يشتغلوا على متابعة ملفاتهم بنظام بدون عودة للوراء. تابعوا النشرات الشهرية وتابعوا الخطوات المستقبلية لملفاتكم، فإن تمت الإجراءات الخاصة بكم فهذا هو المطلوب. أما في حالة لا ولم تتمموا الإجراءات إلى الأخير فلا تنصدموا بالواقع، ويجب تقبل الأمر، لأنه وضحنا لكم الأسباب جميعها التي تدخل في صلب عدم إتمام إجراءات إلى الأخير رغم الفوز بالقرعة الأمريكية، وهذا ليس ظلما أو عزلا أو استثناء للبعض منكم رغم الفوز، بل هو قانون لازم تقبله كيفما هو.
وممكن لكم في حالة لم تتمموا الإجراءات إلى الأخير عليكم التقديم في فرصة قادمة وحظ أوفر في حالة وقع البعض منكم في المشكل المذكور، والذي يتجلى في أنه رغم الفوز للبعض ممكن عدم إتمام الإجراءات إلى الأخير والحصول على الفيزا. ونتمنى لكم جميعكم أن تلبى لكم المطالب لتحقيق أهدافكم وتحقيق الحلم الأمريكي، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم.